السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير. قبل أي حاجة أتمنى اللي مش مشترك عندي في القناة يشترك عشان يوصل له كل حاجة بنعملها إن شاء الله. يكون شرف ليا. إن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض كرواسون ألوان زي ما انتم شايفين. هنعمل كرواسون سادة اللي هو الأبيض العادي، كرواسون ألوان اللي هو النورمال الطبيعي العادي، وهنعمل الكرواسون اللي فيه أكتر من لون، يعني يكون فيه أكتر من لون داخلين مع بعض في الكرواسون، وهنمشي مع بعض خطوة خطوة. انا هستخدم النهارده وانا شغال حاجه اسمها كرواسون بروبيز، ماده انا بستخدمها في الكرواسون، وهسيب لكم تحت الفيديو برضو ريسبي تاني للي مش عايز يشتغل بالبروبيز او اللي مش متاح عنده. طبعا الفيديو ده للشيفات المبتدئين اللي عايزين يطوروا من نفسهم، يكون شرف ليا اللي انا اقدر اديهم معلومه، ولكل حد عايز يطور نفسه في الكرواسون بالذات. يلا بينا نشوف الطريقه بتاعتنا والريسبي بتاعي والتشغيل بتاعنا. انا عندي كيلو دقيق، هحط عليه 200 جرام بروبيز اللي هي الماده بتاعتي، و20 جرام خميره، وحوالي 550 جرام ميه ساقعه. طبعا مش عايز تشتغل بالريسبي ده او مش متاح عندك، انا هسيب لك تحت الفيديو ريسبي تاني كويس جدا هينفعك وان شاء الله يكون اضافه ليك. زي ما انتم شايفين حطينا المكونات بتاعتنا كلها في العجان، بنعجن الميه بنزل بيها واحده واحده. ما ينفعش انزل بالميه مره واحده عشان انا ما اضمنش الدقيق ايه ظروفه، الا لو انا عارف الدقيق ده ايه ظروفه. ده ملمس العجينه بتاعتي، بيكون العجينه بتاعتي ماسكه نفسها وقويه، ما تكونش مفتوحه عشان ما تريحش معايا. هاخد العجينه بتاعتي هقسمها بقى لقطع ايه، هاخد منها 3 كيلو. طبعا انا عامل كميه كبيره بس انا قلت لكم على الريسبي بتاع كيلو واحد. 3 كيلو هحط لهم كيلو زبده ده في التبنيط، لكن القطعه اللي انا قطعتها الصغيره دي حوالي 400 جرام دي انا هلونها. معايا لون بني ولون اخضر ولون احمر، ومعايا لون اسود. اللون الاسود ده هعمل بيه ايه؟ اللون الاحمر هيكون خفيف وعامل زي البينك فاتح كده، بغمقه باللون الاسود. يعني بحط مثلا اللون الاحمر واروح حاطط نقطتين مثلا لون اسود عشان يعمل لون اللي هو الاحمر اللي هو ايه، دم الغزال الاحمر الغامق، والاخضر يكون غامق. ده لو انا عايز اعمل الالوان بتاعتي غامقه. لو الالوان بتاعتي عايزها فاتحه بشتغل باللون العادي زي ما هو من غير ما احط لون اسود. طبعا لو ما عنديش لون اسود عشان اغمق بيه، ممكن احط ايه، كاكاو. ممكن اقفل بكاكاو، ممكن اقفل بمغمق. طبعا الناس الشيفات اللي عارفه المغمق ممكن تقفل بيه اللون. طبعا هاخد كده لو انتوا اللون الاحمر زي ما انتم شايفين اهو، لون احمر غامق. هاخد القطعه التانيه لو انتوا لون اخضر، وهلون برضو اللقمه او العجينه البني. كده يبقى انا عملت الثلاث الوان اللي انا هدخلهم في الكرواسون بتاعي. جبت انا العجينه بتاعتي اللي هي انا هعملها دفتر كرواسون، العجينه اللي هي 3 كيلو، عملتها على شكل مستطيل. طبعا انا سبتها في الفريزر حوالي ساعتين، حوالي ساعتين تكون ايه العجينه سقعت معايا وماسكه نفسها، وما تكونش مجمده مفرزنه، تمام، وما تكونش سايحه. دي حاجه مهمه جدا في العجين وفي الزبده برضو. هعملها على شكل مستطيل زي ما انتم شايفين. الزبده بتاعتي تكون برضو على شكل مستطيل. طبعا انا بعتذر، انا مسرع الفيديو عشان الفيديو لو طبعا عملته بالحجم الطبيعي الفيديو هيكون طويل جدا. بجيب السكينه بتاعتي وافتح من الجنب كده زي ما انتم شفتوا انا بعمل ايه، عشان اضمن ان الزبده بتاعتي وصلت لكل الاطراف بتاع العجين. هنا بقى نقطه مهمه قوي في التبنيط بتاعي. في كذا نوع من التبنيط او كذا طريقه كويسين، وكل طريقه حسب تشغيلك. انا الطريقه اللي بتريحني وكويسه جدا بتطلع معايا كرواسون كويس جدا، بعمل 2 بنطه فقط لا غير، واحده دبل وواحده سنجل. انا كده هعمل واحده دبل زي ما انتم شايفين الزبده سارحه لحد اخر العجين، تمام، وزي ما انتم شفتوا دي كده البنطه الدبل. ممكن افتحها من الجنب زي ما انا بشاور كده، ممكن افتحها من الجنب برضو عشان اضمن ان الزبده بتاعتي سرحت في العجين كله. هفرد تاني وادي البنطه السنجل، يبقى بنطه دبل وبنطه سنجل. طيب ايه انواع البنط التانية برضه عشان يطلع معايا كرواسون كويس؟ ممكن ادي 2 بنطه دبل لو انا ايه عايز الايه الكرواسونيه من بره ما تبقاش كريسبي قوي، تبقى ماسكه نفسها شويه. وممكن ادي 3 بنط سنجل، يعني بدل واحده دبل واحده سنجل لا ادي 3 سنجل، وممكن 2 دبل. بس اللي انا بفضله وبتطلع معايا كرواسونيه مورقه كويسه جدا من جوه وكريسبي من بره وهشه من جوه، اني بدي بنطه دبل وبنطه سنجل زي ما انتم شايفين التوريقه بتاع الكرواسون. انا هنا خدت نص الدفتر عشان هفرده كرواسون ابيض، والنص التاني هقسمه اعمل منه كرواسون الوان كذا لون وكذا شكل، وهنعملهم مع بعض. في حاجه مهمه برضو عايز اقولها،
ان درجه حراره العجين لما تيجي تطلعها من العجان يبقى ما بين 22 و24 درجه، ما تعداش عن كده. مش عايزين العجينه تسخن معاك، عايزين العجينه تبقى كويسه، ملمسها كويس، مخدومه كويس، بس ما تكونش درجه الحراره بتاعتها اعلى من كده، وما تكونش ساقعه عن كده، يعني من 22 ل 24 كويس. انا فردت دفتر الكرواسون بتاعي على سمك 3 مللي، هيطلع معايا لقمه كويسه جدا. خلي بالك ما تكونش اقل من كده عشان هتبقى رفيعه ومش هتورق معاك وهتبقى هبطانه وشكلها وحش جدا، وما تكونش اتخن من كده كتير عشان ما تنطرش معاك نطره وحشه ويبقى شكلها مش كويس. يعني هي حتى لو 3 ونص ممكن، لكن ما تزيدش عن كده، الا بقى لو هتعمل دنش وباتيه ممكن على 4 مللي كويس جدا في الدنش والباتيه. بقدر الامكان برضو ان شاء الله مش عايزين ننسى حاجه، يعني عايزين نتكلم عن الكرواسون بصفه عامه بكل حاجه بكل تكاته. طبعا هنقطع الكرواسون مع بعض. انا هنا بقطع آه الطول حوالي 28 في 8 سنتي، 28 في 8 سنتي. يعني طبعا الوزن بتاعه بيبقى حوالي 75 جرام، يعني ممكن نزود عن كده في الطول، بس المهم يعني طول ما اخلي اللقمه بتاعتي طويله وكنزه من تحت شويه بتدي معايا عدد لفات اكتر. طبعا هو كل واحد حسب تشغيله، في ناس تبقى عايزاها لا عايزه الكرواسونيه يعني مطوله شويه، مش عامله بومبي قوي. ده الشكل اللي احنا شغالين عليه. الكرواسونيه بتطلع تحفه وجميله جدا. هتشوفوها ان شاء الله في اخر الفيديو، هتشوفوا كل انواع الكرواسون اللي احنا بنعمله. زي ما انتم شايفين ده المقاس بتاعنا اللي احنا شغالين عليه. وطبعا مش عايزين ننسى موضوع التخمير عشان مهم جدا جدا جدا. درجة حرارة المخمرة تكون 28 درجة، ما تزيدش عن كده، عشان لو زادت عن كده ممكن الزبدة بتاعتي تنطر من العجين، يبقى انا الزبدة بتاعتي اللي انا مبنط بيها راحت كده هدر والكرواسون بتاعي يطلع مش كويس. انا النص الدفتر التاني قسمته 3 قطع زي ما انتم شفتوا. جبت قطعة من العجين الملون. طيب حجم العجين الملون بالنسبة لكرواسون قد ايه؟ بيبقى تلت الدفتر. يعني الدفتر لو 3 كيلو بحط له كيلو عجين الوان. انا القطعه اللي معايا دي 600 جرام، حطيت لها 200 جرام عجين الوان. تعالوا بقى في التكه المهمه دي. انا فردت، بخلي اللون تحت والعجين الابيض فوق. طيب ليه؟ هقول لك ليه. عشان انا دلوقتي كده بقطع، هتشوف انا بقطع الوقت اهو. طبعا العجله او السكينه بتنزل الاول في العجين الابيض ثم العجين الالوان. طيب ايه اللي هيحصل لو قلبناها؟ هتنزل في العجين الالوان الاول ثم الابيض، هتخلي العجين الالوان يدخل في الابيض. جربوها في حته في قطعه او اتنين وشوفوها. زي ما انتم شايفين انا باخد كده ايه القطعه بصباعي كده الكبير ومطها مطه كده بسيطه اللي هي ايه تدي معايا الطول اللي انا عايزه. عملت واحده كده وهعمل واحده بالعكس برضو شكل من اشكال الكرواسون. يبقى احنا كده ايه خدنا من اللون الاخضر شكلين. تمام. هنرص الكرواسون بتاعنا بقى كله في صاج، وبعد كده نرصهم بقى في صاجات وندخلهم المخمر بتاعنا عشان نسوي. انا اللي انا عملته في الكرواسون الاخضر نفس هو اللي انا عملته في الاحمر، بس انا بوريكم الاشكال بس. المهم بقى اللي هو الشكل اللي جاي اللي هيبقى فيه اكتر من لون. زي ما انتم شايفين انا بجيب بصباعي كده بمطها كده مطه بسيطه اللي هي تديني معايا ايه طول. طبعا بقولها مره تاني وتالت، لو حد افتكر سؤال معين وحابب يساله مفيش مشكله خالص. طيب الالوان اللي احنا اشتغلناها دي احنا ممكن نستبدلها بالوان طبيعيه. تمام. اللون الاحمر ممكن بنجر، اللون الاخضر ممكن سبانخ او بقدونس. طيب نرجع هنا بقى تاني للحاجه المهمه بتاعتنا. الالوان اللي انا عملتها بقى هنا بقى لو عندي 10 الوان مش هيفرق معايا. بجيب شرايط كده بقطع العجين بتاعي الالوان كده شرايط وارصها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده على الدفتر بتاعي بتاع الكرواسون او الجزء اللي انا واخده من الدفتر سواء نص او سواء تلته مفيش مشكله خالص. الكميه اللي انا هعملها هعمل فيها نفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. طب حلو قوي. هروح على الفراده بالشكل ده كده، هفرد بالطول مش بالعرض. انتوا هتشوفوا الوقت اهو. عشان لو عملتوها بالعرض يعني العجين الالوان هيعرض جامد قوي وهيبقى الشكل مش حلو قوي. ممكن تجربوها برضو ويمكن تعجبكم، بس هو ده الشكل الافضل.
بعمل برضو بشيل الحواف اللي هي ممكن تكون مثلا الزبده مش متظبطه فيها او اتعجنت مثلا من الفراده او اي حاجه، وبساوي كده، بقطع نفس التقطيعه اللي احنا قطعناها. واتمنى اللي وصل معايا لحد هنا في الفيديو، يعني لو مش مشترك في قناتي اتمنى ان انت تشرفني في القناه. شايفين الشكل الجمالي بتاعها؟ شكلها بسم الله ما شاء الله تحفه، شكلها جميل. طبعا بقى لو انت دخلت فيها الوان تانية يعني اصفر، اي لون انت شايفه كويس هيديك لون حلو قوي. ده الشكل بتاعها. هنعمل كل الكميه بتاعتنا بنفس الطريقه. بعد كده هنرصهم في صاجات وهندخلهم المخمر زي ما قلنا. المخمر دي حاجه مهمه جدا يا جماعه. ممكن نكون تعبنا كتير قوي قوي قوي، بس نيجي عند المخمر يبوظ لنا كل اللي احنا عملناه. درجه حراره المخمر تكون 28. انا مش عايزها حراره بس كده، لا، اتمنى اللي هي تكون منديه كده وفي معرقه بمعنى اصح. زي ما انتم شايفين ده الكرواسون بتاعي بعد ما خمر، مدي لمعه من البخار. البخار بسيط، الحراره مش عاليه، شكله جميل جدا. انا هنا هدخل بالفرن على 220 وهنزل على 180 طبعا، وترجع للفرن بتاعك يقعد معايا في الفرن حوالي 17 دقيقه، من 15 ل 17 دقيقه. ده شكل الكرواسون بتاعي بعد ما عملناه. اتمنى اكون افدتكم على قد ما اقدر، واشوفكم بخير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.